شكد متعبة المدرسة، كل يوم نفس الروتين. لك هاي مو المشهورة جنات قيدار، خل اخذ وياها صورة. جنات جنات، ممكن اخذ وياك صورة؟ وقف قبل لا تصور، هذا شعرك لو بارم؟ لا شعري، خلنا ناخذ صورة هسه. شكرا. عفوا، هاي العالم عبالهم شايفين رئيس الوزراء. يا هاي جنات قيدار. جنات جنات، عرض قاش صورة؟ يلا ما يخالف. يلا يلا. لا اوقف اوقف، امسحها هاي الصورة، طلعت فاول، مو ابو الزبالة ورانا، خلينا نتمشى لي قدام ونتصور. اسف واعتذر، خاف خربت لكم الصورة. اوقف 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 يا ولد. ليش جنات؟ خطية هذا عامل نظافة، كسرت بقلبه. انا ما قصدي عليه، قصدي على الصورة. هسه راح اروح احترم.